عسلامة الناس الكل. في الفيديو هذه باش نشوفوا كيفاش نجمو نخدموا على البروسيدور ونتعرفوا عليها. اولا شنو هي البروسيدور هذه؟ هي تشبه ياسر الفونكسيون، اما الفرق بينها والفونكسيون انها ترجع لي حتى ريزولتا. كيفاش قبل ما تقولوا لي اش بها خرده وتصلح لشيء من دون ما ترجع لها شيء، باش نقول لكم اللي هي عندها افونتاج كبير ياسر، انها تخليني نخدم ديريكتومون على لي فاريابل اللي عندي. مثلا عندي دو فاريابل هنا سميتهم ستال 1 و 2، زوج سطول هذوما نحط لهم هما دو ديب شين للطبيعه باش نعطيهم فالور ستال فارغ باش يبدا فارغين من الاول، وحطيت رايت من الاول باش نشوفوا الريزولتا اللي عندنا. هكا عندنا رايت زوج سطول فارغين. دونك حاب نعمل بروسيدور تعبي لي السطوله نتاعي. كيفاش نعمل من غير ما نقعد ترجع لي ستال برك؟ حاب تبدلهم لي الكل. دونك نكتب بروسيدور باهي باش نسميها البروسيدور نتاعي شيشمه. مثلا شيشمه هذيا كيف نحلو دو بارونتيز نعطيوها دو فاريابل نسميوها ستال 1 دو تيب سترينغ معناتها شين بون فيرغول، كيف ستال 2 دو تيب شين ساكرو هذيا. لهنا ما عندناش دو بوان سترينغ ولا حاجه، ديريكتومون نسكرو بون فيرغول. باهي ديو اللوطه بيجين و اند نجيو في وسط البروسيدور نتاعنا نحبوها تعبي السطوله. دونك شنعملو؟ ستال 1 بوسوا نعطيوه فالور جديده اللي هي باش تكون ستال معبي، كيف ستال الثاني ستال معبي. باهي شنو عملت لهنا؟ خديت زوج سطوله نتاعي بدلت لي فاريابل نتاعهم بلوتو الكونتوني اللي في وسطهم اللي هما هذوما الموجودين ديجا عملت لهم ديكلاراسيون كفاريابل جلوبال. باهي في البروغرام برينسيبال بالطبيعه حطيتهم فارغين كاول انيسياليزاسيون باش نشوفوا شفنا الريزولتا من بكري. بعد صنعت البروسيدور سميتها الشيشمه هذيا هي باش تعبي لي السطوله بالماء زعما. باهي من بعد باش نعمل ابيل باش نجم تخدم، خاطر كان ما نعملش ابيل ما يصير حتى شيء بالطبيعه تاعها. دونك نكتب شيشمه نعطيها زوج سطول اللي هو 1 و 2 وكا تسكروا غادي كي. باهي توا نعملو رايت نتاعنا نفس الرايت اللي فوق نشوفوا الريزولتا في الاكران. نحط شويه اسباس بيناتهم باش نراها كيما من بكري ستال 1 2 ما نساوش البون فيرغول. باهي نشوفوا شنو يصير توا. نلاحظوا اني ما صار حتى شيء. باهي شنو الحكايه حسب رايكم هنا؟ الحكايه انها علاش ما صار حتى شيء؟ خاطر فما حاجه تري امبورطونط نسينا ما حطيناهاش في الديكلاراسيون في اللونتيت. شنو هذه اسمها لونتيت نتاع البروسيدور؟ هي اسمها كلمه فار. هذه الفار كل ما نحط فار قبل فاريابل هنا في البارامتر تخليني نجم نبدلها في البروغرام. اذا كان نحطش فار ما يصير حتى شيء، يخدم كما تشوفوا هنا حط فيها فالور جديده خدم جا للبر ما بقى حتى شيء، ما بقاش فار دونك ما نبدلهاش تقعد كيما هكا تقعد فارغه. باهي نعاودو نجربوا ليكزيكسيون. لاحظوا اللي حطيت فار كاين على ستال 1 ستال الثاني خليته كيك. دونك اكزيكسيون فوالا هنا فارغين الزوز اللي هي الرايت هذه. هنا ستال معبي اللي هو الاول حطيت له فار، الثاني ما صار له حتى شيء قاعد فارغ. كيف كنحط هنا زاد فار على ستال الثاني بيصير نفس الحكايه. دونك تعبيو الزوز. دونك الفار هذيك فار تخليني باش نجم نبدل فاريابل ويبدا عندي بروسيدور كل ما نحب نعطيها فاريابل تتبدل لازم نحط فار. باهي يزينا تو مع السطول هذوما نجربوا اكزومبل اخر. دونك نفسخ هذا الكل ما حاجه بيه نعملو اكزومبل اخر نبدلوه. دونك كيف فصل بروسيدور جوج تخلي الاسم تاعها تسميها كيف ما يهمش ا بي سي. باهي لا بي سي هذه باش نعطيوها دو فاريابل كيف ا تيب المره هذيا انتجر و بي دو تيب انتجر. باهي دونك من غير روتور بون فيرغول غنديكلاريو لي دو فاريابل نتاعنا ا بي دو تيب انتجر امورنا واضحه. نجيو بروغرام برينسيبال نعملو انيسياليزاسيون معناتها نعطيهم اول فاريابل يبداو بها باش ما يبدوش عندنا فاريابل من الحيط هكاكا. دونك ا نحطو فيها 5 مثلا والبي كيف نعطيوها 8. باهي نجيو نعملو رايت ساعه باش نشوفو الريزولتا اللي عندنا. نحطو ا نعملو فيرغول صغيره كيسباس باش يبدا واضح الكتيبه. بي نتستيو. باهي البروسيدور ما نعمل فيها حتى شيء. دونك عندنا 5 نتاع ا و8 نتاع البي امورنا واضحه. دونك نحب البروسيدور هذه تبدل لي لي فاريابل نتاعي. باهي اول حاجه نجيو ناخذ الا مثلا ولا البي بلوتو ناخذ البي نعطيوها فاريابل اخر نعطيوها 50. خذيت 50 مره واضحه. توا الا كيف
تاخذ بي فوا دو مثلا. ب نجيو هنا نحب نعمل رايت الين نكتبو après appel de la procédure بعد نكتبو ا كيما بكري سباس صغير ب باش نشوفو لي فاريابل اللي عندنا. نعملو لابيل تاع البروسيدور تاعنا ابيل معناتها نكتبوها في البروغرام برينسيبال باش تخدم اسمها هي ابي سي، نعطيوها ا نعطيوها بي باش تخدم لي بيهم بوان فيرغول كيف رايت لين ا سباس صغير بي باش نشوفو الريزولتا اي اون اكزيكوت. ان شاء الله مانيش حتى غلطه امورنا واضحه. به دونك شعندنا لهنا عندنا الرايت الاولى كيما بكري 5 8 امورنا واضحه. جينا في البروسيدور شعملنا ديكلاريناها بالطبيعه ا والبي. البي خذات 50 الأ باش تاخذ بي اللي فيها 50 فوا 2 دونك زعما تاخذ 100 وعملنا الرايت في وسط البروسيدور. دونك عطاتنا هنا 150 امورنا هنا حطيت هنا مليقله. جينا برا البروغرام برينسيبال عملنا رايت اخرى باش نشوفوا الريزولتا بعد ما عملنا البروسيدور بالطبيعه. دونك باش نلقى اللي لي فاريابل نتاعي يرجعوا كما كانوا ما تبدلوش لا 100 لا 50 رجعوا لي 5 و8. علاش؟ كي العاده نسينا كلمه الفار. الفار هذيك كي ما نحطوهاش اش خدم هو حط دي فالور جدد في الا والبي جي لهنا بويسكو ما فهمش فار جي اللوطا رجع الفالور اللي قدام. دونك لازم اين نصلح خدمتي نحط هنا فار كيف نحط فار على البي باش يسجل الخدمه اللي خدمها لي. تو تشوفوا اللي يعطينا 150 فوالا حطينا 5 8 هذيك متفاهمين فيهم 150 لهنا كيما بكري هنا تبدلت ولات 150 تسجلت الخدمه معناتها كيف لهنا كنجرب نحي الفار مثلا على البي كهو باش تولي الان تسجل 100 والبي تقعد 8 نتاعها فوالا.